الله، شنو هالتمر؟ شوف منو. عمو عمو عمو، صورة عمو الحجي. عمو الحجي. شنو هالجمال هذا؟ هلا. اللهم صل على محمد. عين حج. شلونك؟ بجا شهر رمضان تعال تتنوع الجمال. هسه شنو اتنوع انا؟ ولك هذا القمر شلونك؟ القمر ب 14. يمه. والله شنو هذا؟ هذا صديقي العزيز. شلونك، اخبارك؟ والله شلون، الحمد لله. ايش جابك هنا؟ مشتاقتلك اني. ايش جابك هنا؟ جيت، انا كل يوم يجي هنا، انا ادور عليك ما القاك. شنو هذا؟ والله. ذبانه وما تجينا، شنو هالحكي؟ عيشت الورده. عشاك، ولك شو رمضان كريم. شو، اللهم صل على محمد. شو اخبارك؟ ربي ابن الحلال ان شاء الله. اي والله، اللي يقعد صدرها. اي دخل هاي خياراتك، خلينا ننزل، خلينا ننزل، خلينا نسولف بعد. انا لقيتك. خليهن خليهن يمهم، خليهن. شلونك؟ تعال، زين الحمد لله. الحمد لله. انت شلونك؟ اكل زين؟ الله يخليك. اخبارك؟ الجنة تحت اقدام الامهات. اي. شوفي. اي. في خدمة الشعب الشرطة. ها. والله تعال ابو. عفوا عفوا، امشي امشي. شو اخبارك حجي؟ شكو ماكو؟ خب العوبي بس. ها. والله من شوفتك. يا. وعلي. بس من شوفتي. عبد الله تتنوع، ليش بيك انت تتنوع؟ اي با شلون يباوع علي؟ شنو؟ شو يا كل ليش زمن. تتحي؟ والله سويها عشان ترى. اي اي. وخر قل. عن العمود بكهرباء، ولك بكهرباء. يعني اوفر اوفر. ولك هاي هي رئيس عيش مال عشيره. هاي ليش شوف الضحكة مالتي عشان وجهك. هلا. اليوم شلون لمه حلوة هاي، شكو اليوم؟ حجي شلونك، اخبارك؟ شكو ماكو؟ شفت الفيديو اللي نزلناه انا وياك؟ اي. ايش قالوا علي والله؟ يا انتشر بالدنيا كلها. ايش قالوا علي؟ قالوا هذا صعد رصيدها للقمه. ها. لا، جماعة اعلاميين الله وكيل قال صعدها هذا هم هذا قالوا اللقاء علي. ويا هذا الشخص للقمه. إي. وكل الناس تسولف بيك. لا بربك. وحق زين رسول. ليش الناس بس تسولف بيك؟ بس اول ما يخطبك واحد لازم يشوفه. يجوز وش لا طنبرت حيله. شكو ماكو، صايم لو لا؟ سولف لي. صايم صايم ان شاء الله. ها صايم؟ والله نتمنى العراقيين الشفاء. اي. اي والله. اي. ويشفيهم شر هذا البلاء. ها تدري الناس كلها تسال عليك وقامت من وراك، كل ما يشوفوني يقولوا لي لا تساليني. اي فلست اليوم انساك إي. بين الجفون وبين القلب ماواك. اي. شوف وكلهم اللي صاير قاموا شنو. كلهم قاموا شو يسووا لي؟ رقي بس ورقي بس. هاي سوالفك حافظيها على الغد. على الغد، على الغد. اي اي اي. اي دير بالك على هذا. حسان اليوم شنو؟ خوش زلمة. اليوم شنو انا عندي؟